السلام عليكم اسويثمات مني ان شاء الله يريق عاقك نيت مليح. نهار كاش ديت شارك يجن نقطو البنان كيخط غيدير مقراوها وتحت يجن تبوا فاران برما تكنتو كفاران تزدا سبحان تزد حسن زيت ني يكين كفاران يدير مقرا المقرا غتيري سوا تيري وي خابش ني خاطري غاش نترشي غنين نكويسون تواني نترشي غني دي ينسيس كواي قطو وخار مقرا يرسق مرة غاش نترشي غني غادي ستساسنت هاد واش ندير السقشة تاز تصبح الطاس فتش على اخر دغيان توجيد دكش كي خديس البنان كني دكنت مش ما خصنت على حساب الخضار غاش تو سيطا سبحان تاع جباي سوا الطاس تعجبني حنجان ما من المندار نستصبحنا الطاس توست فسوس نشي تزوق من بعد قصخشت بنات تزوق خديت زيت الشنج هكا شويه نكوكو كني دكنت مش خصنت مرحبا بك انت سويثما بسم الله هاكم مسا بسم الله هذا زخ متجارين هاك خنينك متجارين عري 100 غرام السكر سواس نقصنت نخانين تاع الحساب نشن تشتيخت نفاني تصبح الطاس هتخاوض مليح من بعد ساني خشت متجاج كي خنينت متجارين على حساب المقراي غاشنت حيت على حساب المقراز كاجا خصك كيجي المقراضه مزيان يدورنا غسلا كيجيني مع شويه تاني خشت متجاج خنيت متجارين شي خشت متجاج هذا ستانيخ هذا سكرش سقان هذا صانيخ تاع متجاجين غتخاوض مليح توست صباح فتشات ما شنو البونجي توستا سبحان سنقص نتا سيلو غاز ويخصصها غاستري تمسيدروست زعما تكنت مبرا فاران مبرا ما غاش نتيري فاران ترونكيل اقاش نتا كتقد واحد ندانو نسب السكر ما غاش نين فاني نخني ليمون كنت ما غاش نشق نتركاس نشفاي على حساب 110 غرام شتوني ديال قد واحد ندانون صافي اخاش نديك باش سقان دقت واحد ندانون سخويخت دانون اما تسزجت ادخلت مليح حتى في السكر ني باش ندخلت مليح حتى في السكر روخا نسكر فارينه على حساب 2 3 4 طنجين فارينه ادخلت مليح اشتشغت نيك السفان نشكي غاس 120 غرام فارينه 120 غرام روخا قيكي غاس 4 طنجين عماط من بعد سانيخ 120 غرام فارينه اشتشغت نيك السفان ديس 15 غرام ادخلت مليح هذا سانيخ فارينه قد 6 طنجين فارينه ادخلت مليح نشتك فارينه ديك على حسابي نوع ديك على حساب توارنت على حساب مشيت التواريخ ما توزرني على حساب تاع الزخنش قاشنت قطريت الزر مثلا نتق عادي كفاران شو نهارات نقدر مقرا وصافي تقدر مقرا دايس 120 غرام من فارينه حرام النخ القشاخ 2 بنانين خاصك تخلي ليمون باش هو يتباشين خاصك تخلي ليمون مره هاد الشتيخ المقرنين ايدي غقخ نشات قصختي دي مزورين كني كنت اسمع مشيت خسنت هذا ستسيجو حمارة ديال الليمونين باش بدا يتباشين هاد الشتيخ المقرا هذا سكخ الزبده مره هذا السيجو الزبده باش بدا يترسق من بعد هادشي رشيغ نكويسو قسخ مذوع هذا سكخ ديال الوسط خاص سعدو الزبده نتا مره باش نتاكد خيره ولا يترسق شا
على تسك مرة يمين تستفسوس دغيا تاون دغيا السوجة تدمرا ما تقيم الدرجة دا فران هذه حماني خدك كفاران دغيا توجد هادشي خشوت نسكوا على السويسخ نش السويسخ ديال السكوا البني السكوا كاسونا داك اللي خصك السكوا شمرير سويس نتا السكوا شمرير على حساب السكوا اغاشنت واخا قصخ البنانات قصخ تيمضورين الصواخ مره دير مقرايين خصو تقنت ديال مقرات هاز تقنت كفاران مي ديال مقرات تزتاون وذكر الدرجه دا فران هذه حما ورا تزد دغيا هاد قصختي بعدا تيمضورين تزادين نختمو الزورين على حساب الذوق نشنت ملي خصك تقنت باش تسقى القافه قد خسر قافه نشر قافه واستقاش حتى وين واش تعجب شي تصر قافه لقاش تسويت ما قصختني بنانين ندير وسط المقرا بنانين مغاط وتجيبو مزيانين على حساب باش انت خصك تقنتي شتن 2 3 خاصني السكر البني شنج باش هذه كاراميليزي من بعد هذه كاراميليزي دير مقرا سوداي واخا قطو وقت شنج خاص تيجوا قطوين مره ورانت ما مشيتو الزر قطو وتجيبو تقصح الزهر صافي خاص تسيجوا مره اش ندير تشخ المقادير سادو فيديو تلقى خاص ندير المقادير 7 اللغات الفرنسي تعرف الانجلي الاسبانيول نيكس نشان زون تلقى على حساب اور الناس قديني سوداي صافا سويت ما الشعر خلو غاز خاصك كثينا حني ديك طاجين تسوداي وانت الحديد ني ديك طاجين تسوداي خاص تسخن المقرا خاص قباخ تبسيط عادي وصافي ثينا تقباط عادي ناقاش نتقمني تسقي خيلو غاز تنتكتدو الطاجين الحديدين باش ويتحرق السنه قصص كاستيم السجن تا مزيان دقعه تقباط مامي تا يتكخي زي قباخ تني خاص قباخ ما راغاش نتشان مقرا سبيسيال عصا قباخ سبيسيال كنت خاص عرمي تسوا قاعات سوا شنج وترسقشا سوا ديت قد ورنتي قد هاد تزكوخت قصخي نرشيغ النونيط على حساب مني قصخه تجينا كي خاص تسوداي هنا خاص الزبده خاص تصاصخ مين شنج باش ناكد خويا يترسق الشغل تبسيط اتضانخ ما قشنت ما شاء الله تبارك الله وسيدة سبحان تستشناها خميتري تسيزان تسرشيغ ضين اكد انت راه وديش نترسقشا قشنت ما شاء الله تبارك الله توست الصباح سوا الطاس يقوتي او عشي صافي سويت ما اتارخ اتو عرفت ثم هي حتى رمي ثم عرفتش 5 مينوت واحد قجا ثم صافي روخه تجليسيخ ذي الطبسينتين قصخيش بنات نوني فخيت وانا انت بنات الطرين نغنيط زوقت خاص النجم راه غاشنت شو خاص تكنتشا كما قطاري ديني اني خاص خامين باش غاري كراميل خاص كراميل خاصو يتخص سكوا خاص كامل تخسنت الكراميل ما خاصك تقنتني تختاري دي فيديوهات سوداي دي فيديوهات خاص تازونت تقنت غوسه تيريفيا صوص كراميل اش انت توش ني غتهون سودي غا فيديوهات انو قديمنا قغاري ديني اثنين ناني كاليتي من كراميل ولكن تاني شتيني خاصك كي قطاري توجد صافي صغيرتي دامين دي زياده روخا نقخص كوكو نواد كوكو سوا غاس حروف نمشي سقن كاطو ماشي ضروري كنت ماشي سقخنش جنت منين كنت خاص قهوه طارز ناخذ جوز يارز ناخذ تقنشا ناخذ عادي ديكوراسيون كوريجن لو شوا ايغاس كوريجن ماشي سي تعجيب على حساب تورت مشيت توسا ما شاء الله تبارك الله سبحان الطاس يتهون تعجبه مزارخ شي حاجه تكغت نخش زمار تكتي تجي فينو نخاني خاص حاجه تري لا وسط تحدنا نطاني خاص يخصها نخزات لي غوسيت واخا خاص نتناني ني خاد السنقصني خاد تعجبه يتقاسه منينش ماشي ضروري كنت لا وسط نين بنادم مني نيشان تما خاص ثاني تنقص نتي خفنش نتنيت
هاكاش نتا مشيت توسا كاراميليزي عماص البنان غادا خير كي خاص كوكو البنان تزد بيه الصباح من خاصك تشيكولا كنت خاص تشيكولا تزد ما شاء الله تبارك الله الصباح الطاسي سويتمات مني ان شاء الله هذاكم تعجبت وانا مشيت توسا تزد ما شنو البونج يتمني ان شاء الله هذاكم تعجبت ما سويت ما ومني خا فيديو نونيت جديد ان شاء الله بسلامه مي وديتم شعافكم الجمي جم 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 سلامه ورطماني ان شاء الله.